السلام عليكم ورحمة الله. معكم البومسهولي لاله حبيبه من زاوية مولاي عبد المالك، مقاوله ذاتيه. كندير المنتوجات المجاليه ديال البلاد. عندنا الورد وعندنا الورد المقطر وعندنا الزيوت ديال الورد. كنتمناو من اصحاب القرار يديروا لنا واحد السوق تضامني باش النساء ديال تمازي ديال البلاد دات كانت المنتوجات تبدا عند المنتوجات المجاليه. دا نتمنى دا دغوس انت ليا دا سكنيا السوق التضامني ما غتسوق المنتوجات نسن. اشكو يقدر تلينا يتغلى مواسم ما كافيش باش يسوقوا المنتوجات ديالهم. شكرا لكم على الحضور ديالكم. وشاركت معكم في اكادير، شاركت في السوق ديال بويقرا واحد الموسم والموسم ديال ايت ملول. مرحبا بكم عندنا في قلعه مكونه في الدورة 60 نتا لورد. السلام عليكم، تلاديدون جميلة مسعودي، رئيسة جمعية النور النسائية للثقافة والتنمية، دوار ايت طالب علي، جماعة سوق الخميزات. الا وناين الشرف خاطر السيت تنحيط المعرض الدولي في قلعه مكونه الدورة 60 باش نعرض تسنت المنتوجات تتهيا تسنتو تمين غورنا المنطقة دات، مثلا زند سكسو، بركوكس، نتمزين، قيلو، خماسي، لون بركوكس نتمزين، بركوكس الدقيق نيردن. نظن دفعت المنتوجات هي المنطقة. المهم من غير الشرف نعرض تسنت المنتوجات المحلية لون غير الشرف خاطر انا نعرض المنتوجات. اول مرة في المعرض؟ لا، تلاون ثاني مرة ان نشارك المعرض الدولي قلعه مكونه للورد العطري الدورة 60. المهم لا غير الاقبال احلال بزاف. المهم الا غير الشرف خاطر انا عرضيت سنت المنتوجات تاك تخدم انت تسنتو تمين غورنا هي المنطقة تاك سوفغنتي تسنت المواهب غورسنت. ارتشكار القناة ايمو ميديا 24. شكرا.